السلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي هو هذاك؟ ما كنتش دايرة l'intro لهذا الفيديو، كان خاصني ضروري ندير l'intro. جيت نيشان بديت التصوير في هذا الفيديو. ان شاء الله بغيت نقول لكم مبروك عليكم رمضان. كي غادي معاك؟ كي غادي الايامات الاولى؟ شوية مزيان؟ الحمد لله. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشارك معكم البسطيله اللي كتنجح مليار في المية. راه ملي عقلت على راسي وماما كديرها لينا وعمرها ما بدلت الوصفه، ديما نفس الوصفة كديرها. خطيرة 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 وسهلة وكتوجد سهلة سهلة سهله. ديريها انت وبنيتك ولا شي حاجه، غتبقى ذكرى، غتبقى لك ذكرى. ماما جات، قولوا لهم البسطيله كي كتجي، حيت كندير l'intro ديال البسطيله. والو، خطيرة. قولوا لهم جربوها. جربوها، جربوها الدريات، والله تا ترحموا لينا الوالدين عليها. واعرة ديال بصح. فنة. واعره. كتجي زوينة. صافي، نخليكم دابا. والمقادير مضبوطه. مقادير مضبوطه. غنخلي لكم دابا، خليكم مع الفيديو. وزيد على ذلك كتخرج كمية كبيره. كبيره. يعني غتشوفوا في الاخر شحال غتخرج لينا. راه قلنا لكم شحال من بريوه غتخرج. دابا ما عنديش البصله، دابا غنديرها دابا باش نقدر تنجي عاد. دجاج شي. عاد ندير البصله. هانتوما شوفوا، هاي دابا كدير دجاجه، هذه غير دجاجه. الدجاج. دارتها ربيعات، غتحيد منها الجلادي صافي وغتحطها في الكوكوت. وغندير عليها العطريه. غدير عليها العطريه. غنرقدها، يعني غنصايب بسطيله في العشيه. بريوات، بسطيله قول. غنديرها بسطيلة، في العشيه. في نرقدها العشيه. الصباح. دابا بحال غير غترقديها، تمشي تجي عاد طيبيها. اي. عاد فهمت، صافي. ها انتم، هاد الدجاجة تغسلات وكلشي، حطيتها هنايا. قبطه كبيرة كبيرة ديال المعدنوس بوحديتو مليحه، القرفه، معلقه ديال القرفه، حيت راك عارفه البسطيله كتبغي القرفه، الزعفران عرق، سكينجبير، ابزار، هنا نص رابعه ديال اللي بغيتو الحلاوة ديال رابعه نص. انا حيت ما كنديرش باش كتجي لي بين الحلو والمالح رابعه. هذا كاس كبير. السنيده. ديال السنيده. الزبدة ديال نص رابعه. ها هي زبدة سونترال ديال العبر، نص رابعه. صافي، غادي ندير كلشي هنايا ونرجع معاكم. هنا هادي البصله كتجي بين الحلو والمالح. كتجي كتجي فنه. كتجي واعره. كتجي واعرة. اما شحال ديال المعتمدة عندك؟ انا هادي اللي كنديرها من رمضان رمضان. انا راه ما كنعرفش ندير في حقها. صافي، ديري، حيدي المعلقه، ديري بعينك ميزانك ماما، ديري عينك ميزانك. ها. هذه القرفه ديروا معلقه كبيره، دير معلقه كبيره، كتبغي السكنجبير. شوفوا، معلقه كبيره. البزار نص معلقه او نص معلقه كبيره باش نكثر. صافي صافي، السنيده. والزبده. الزبده. صافي، دابا غتسد عليها، غتروي، غتحركي. لا، نزيد الزبده. صافي، هنا غنحركو وغنخليه حتى العطريه تشد فيه مزيان. تجي ديك الساعة غتشعل عليه. عاد يطيب. نشعل عليه طيب ان شاء الله الرحمن. هانتوما الدريات، ملي جيت من الخدمة انا درت البصله، درت البصله صافي، وغادا نخليها وغادا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هانتوما الدريات، ملي رجعت من الخدمة درت البصله في هذاك زدتها على الدجاج اللي مرقد صافي، وغادي نسد الكوكوط. ما ديروا لا ما لا حتى شي حاجة في هذه المرحله، فهمتوا؟ صافي، ما غديروا الماء لا حتى شي حاجه. العطريه اللي قلت قبيله، ودابا غديروا البصله وتزيدوها مشلضه، البصله مشلضه هانتوما كما كتشوفوا فيها، وغتزيدوها على الدجاج وغتسدوا الكوكوط وتحسبوا حتى يطيب الدجاج، وغنرجع عندكم. وليت كنسى على تصوير الدريات، جيت كنسى التصوير. هانتوما حيدت الدجاج، هانتوما هاد الدجاج حتى بديت كنفرتت فيه عاد تفكرتكم. هانتوما بديت كنفرتت في الدجاج، ها هو. وهنايا غنخليوها توكح. المهم الدريات، البصله كيلو ونص، كيلو ونص البصله، داك القدر اللي درت ديك الدجاجة اللي فيها 2 كيلو، 2 كيلو 100 غرام ولا 2 200 غرام، فيها كيلو ونص ديال البصله. ها هي غنخليوها حتى تيبس مزيان، حتى تنشف مزيان، ايوا ونرجع معاكم وغنفرتت الدجاج. نشف باش ملي غتحيدي الدجاج تفرتيه. ها هو الدجاج فرتتو هنايا. الدجاج هنا مفرست. ها هو مفرتت. ها ها نهبطهم. هنا غتخليها تتعقد مزيان. لا، شحال بصله زدتي بعدا؟ انا ما قلناش. لا. مورينا. راه قلت لهم كيلو ونص. صورتي، صافي مزيان. كيلو ونص، كيلو ونص في الدجاجة فيها كيلو 100 ولا كيلو 200 غرام. صافي. 2 كيلو، 2 كيلو 200 غرام. صافي، دابا غتبقى تتنشف. تتنشف وغنزيد ستة البيضات. اوكي، بدات اضيف البيض. ها هما ست بيضات، ها الاولى، ها الثانيه. هانتوما هذه راه نشفات، هي غتزيد تنشفها. نشف كي درت كتعلق. تعلك بحال الدغميره. غنزيد البيضات، ثلاثة البيضات. عندك ثلاثة بيضات. اه، ثلاثة بثلاثة. كتبان بنينه. دابا ملي غتسالي راه غنوريكم المقليه كيفاش كتجي واللي في الفران كيفاش كتجي. ماما، عطيني جوج، عطيني جوج نطيبهم باش نوريهم النتيجه. الفران فين غادي تشعلي الفران؟ طول. على وحده باش نوريهم النتيجه. لا واخا، لا ماشي، ما واخا ما توريهمش النتيجه، راه الناس ولات. غنوريهم المقليه كيفاش كتجي المقليه. انا راه باغا غير ناكل داكشي. باش ما يتجمعش. باش ما يتجمعش البيض بحال الحريره. عرفتوا، كتزيدو دوك الثلاثة وكتبقاو تخلطوا تخلطوا تخلطوا. نمشي نتوضا باش نصلي باش نبركو نلولبو فيهم تا تسطر، ماشي مشكل. ها ماما وجدت هنا، ها هي ورايقه بسطيله، ها هي صافي باش نديرو بسطيله. ها هي زادت الدجاج، زادت دوك ثلاثة البيضات وخلطات مزيان، ودابا زاد الدجاج باش هكا كتكون الخليط ديال البسطيله. متجانس. متجانس وكيمدغمر. تينشف. شو كيمدغمر، شو انا شفت، تبارك الله. شوف كيجي بنين. انا غنقلي وغنقول لكم كيفاش جا. ها وحيده نصايبه انا تكون ناضيه. الاخرى ديك كيفاش نديروهم les cigares. ايه، باش نديرو السيجار. صافي، وغتبقى بحال هكا وغتحطها تسقطر. بدات راه هي الحشوه، هي انا حطات ليا غنبدا انايا وهي تما. المهم قبلوا على الاضاءة واحد شويه، راه جبت ال ring light حطيتو تما. صافي، دابا مزيان. خصني ندير انا بحال هكا. ماشي ديما، انا كل عام كنسى كيفاش كدير. ماما راه ما لابساش، ما بغاش تلبس، قالت لك لا. عندك راه الصهد. الصهد. الصهد، زمرت في الكوزينه. شتي زمرت. الطرافي كيوم. بشوية بشوية بشويه. شفت منك الطرف. لا، الطرافي لو حيمتيه. انا ما نبيش الطرافي، انا كنجيبو هذه طويله. غنوريكم، ماما راه دارت انا وحده وحده. شوف شوف شوف، صرعتي هاد المرة مولفه كتقرا طبط طبط. كبار، بغيت ندير شوية كبار. هكا رجعي، مولفه كتدير سرق النق. وما تعرفي شوية من شوية تعرفي شنو. انا ديما الاولى كتلف ليا، ديما الاولى. شوفوا الحشوه كيفاش جات ميسله. قالك شكون شكر العروس؟ امها وخالتها الحزاره. ايه، كيقولوا خالتها الحزاره بابا. قمزازه. يعني شوف دابا انا الاولى راه كتتلف ليا الاولى. بابا كيصلي. عرفتي ميسلة جميلة. دابا راه شحال هاد غنشد ال rythme ديالي انا. رحت من العام للعام. اي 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 واي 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 واي، شوف شوف شوفوا البروا كي داير البروا، شوفوا البروا كي دايرة. خص بابا يجي. هاري هاري وحده من هذوك ديالك، هاري كيف ما وحيده. وحده هنايا، وحده هنايا. قولوا له يختار شكون اللي عجباتو. وبذلك هانتوما كاينه هذه اللي ما تعرف، هذا درتهم مثلث متساوي. كاينه هذه ديالتي غنقول لي عزلي وحده، اختاري شي وحده زوينة ديالتك نتيا. الا ما كانت هذه ما مقنعكش وفي الاخر تقولي لا لا لا. اجي اجي الاستاذ ديالنا، اجي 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 هنا وسير، اجي اجي قولي لنا شكون اللي حسن، هادي ولا هادي؟ غنتعزل وحده، هادي ولا هادي؟ وحده ديال ماما وحده ديالتي انا، شكون اللي زوينة بانت؟ sont les mêmes تقريبا. لا ماشي les mêmes. لا ماشي les mêmes، يا ويلي يا ويلي. اه les mêmes. لا والله ما les mêmes. يلا عزل، حنا نقولوا les mêmes، عزل احسن وحده. هذه غليظة شوية وهذه رقيقه. لا شكون اللي مزيانه؟ قلت مالك ما بغيتش. مزيانين بجوج، نبدا نكذب. ما نخسرش. شوفوا بابا، شوف هذه كي دايره، شوف هنا خاويه، شوف ملي غتعض ما غتلقى ما تعض، شوف هذه كي دايره. ايوا صافي، يعني راه هذه ديالتي ودي ديالتي. بغاش يخسر الخاطر، خاف لما ياكلش البريوات هاد العام. وهذه هي الحياة بنات. ماما فاش كتستقي شي حاجة كتشدها. لا هذه لا. ديالتك. هذه. هذه جميله، هذه هذه بوكوصه. هذه راه احسن، ما خصهاش تختار. بابا كتجيك زوينة هذه ولا غير كتعجبك هذه ولا لا؟ هذه بسطيلة الدجاج. مزيان، كلشي مزيان. بابا ما يدوش شي حاجة ولا كلشي مزيان. اللي بغيتك ماما، أنا خصني يقولوا لي انا راه مزيان، برافو، شكرا على المجهودات. انا الا ما قالوش لي شكرا والله عاود طيبتها. ايوا اختي شنو غندير؟ هادو هما القطع عمرك. بابا سمعتي اش قلت؟ سمعت ولا ما سمعتش؟ قدام راه ما كيشجعوكش، كيعطوك قلت لك هادو هما القدامره. النفس ما رضاوش يقولوا لك راك. قول ليها مالك كي جاوك القدامره. لا لا، خليها تقول لي بس. واش كنت سامح هاد النهار؟ ثم هذاك عاد. شتك متسامح هاد النهار. عم قالت شي دويره عيط. حق نسيت. يطلع ويهبط في الدروج. تتصح. واش تصايب ديك الاخرى المراية؟ مراية. هي طلعت وهبطت تحمر وديت الدجاجة حتى لهذاك وما جبرتوش ورجعت. تسمحن هز الدجاجة وديها. ويلي يا بابا تقول ويلي يا بابا. شحال ندير؟ علاش غدير؟ ما ديرهاش اسيدي، ما ديرهاش. كيفاش غندير؟ ما ديرهاش. طريقتي انا ما تتبعوش طريقه ماما. كتشدي على الورقة هذه صغيرة. ايه تعرف تعزلي في الورقة، انا راه كندير كلشي. ها نتوما كتشدوها هي الورقة، ها هي. كتاخدي لاله الحشوه، كتاخدي شوية العبار هذاك، كتاخدي العبار. انا راه كيضرني جمعه كنبقى باركه في ال PC في الخدمة، دايرة في كنت واحد جنب ايه. جنب صافي. صافي ما حليت انا جنبي من نهار شديت هاد القنت كيرقد عليا. صافي ندير لكم هكا، ها نتوما غادي داك غيطيح. صافي كتشدوا بحال نتوما ديك المبتدئات، ديك الحشوه ديروها على نتوما اصلا على شكل مثلث في الاول، فهمتوا؟ باش تبقاو تابعين الورقة وغادي كتسد. نتوما بحال درت على شكل مثلث، كتجي هكا كتمشي هكا كتعاودي تمشي انت هكا وانت كتجمعي جمعي ها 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 هكا عاوتاني انت غادا هكا. صافي كتبقى غادي حتى كتجمع لك في يدك ها ها هكا عاوتاني هكا عاوتاني هكا عاوتاني. ها هي تجمعات الخبيزه ديالتنا. هادو الجناب خشيهم صبغيهم، ها هو الطحين دارت فيه ماما الماء. اما دير البيض ولا الطحين؟ ديروا الطحين برك، علاش البيض رغله. البيض رغله. صافي وسدوها. شوف كيفاش كتجي بنينه. والحشوه تكون باردة الدريات. اصلا خليتها تسقطر، باش تسقطر باش نوريكم ديال ماما. ماما كدير لها واحد الزربه سبحان الله كيفاش كتجقد في الاخر. ماما راه كدير، كتعرف كدير داكشي اللي كنبقاو ناكلو حنا، كتخلي ديال الضياف يجي شي حد. سيري ها هي لا دير هكا، انا راه ما كندير لا مثلث لا والو. كندير هكا. راه حتى فين قلت لهم نمشيو للمبتدئات. شتو ها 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 صافي. وكدير طق زدق نو نو نو. خليكم مع المبتدئات اللي بحالي هذا. ها نتوما كديروا هكا. كديروا هكا. شي العام الجاي داك المبتدئ. حيت ما ضغطتش انا الحشوه، قلت لك كيفاش جات. ما كيفاش جات، بسم الله. والله بين الحلو والمالح خطير. شي هذه كتفكرني في الدار القديمه. ايه ورات. والله حتى كتفكرني في الدار القديمه. هذه مع دارت لينا اول مرة كنا في الدار القديمه، وكنت نموت على هذاك الشويبقه. والعظومه. والعظومه حتى ندابزو. كنت ندابزو على العظومه. سبحان الله، ديك الدار القديمة دازو فيها شي حوايج. كانت مباركة صراحه. إيه لا لا، شوفي الوقت كامل ديال بكري كانت زوينه، كذب عليك كذب. كانت زوينه. كانت ماما الدار نهار كامل مدابزه مع هاد ال vase، كيجي مع هاد الاتات، وال vase البلوردو كيجي مع اتات الاخر، وال vase الاخر كيجي مع اتات الاخر. ايوا بنادم. عرفتي الا عرفتي كنت كنكرهها في الجفاف انايا. إيه، كانت ملاوطه في الجفاف. كانش كيبان فيها الجفاف هذاك. وما كيبانش هو ملاوطه، عرفتي، surtout في الصيف الا عراتها كامله. هادي كيولي خصك الا بغيتي تجفي خاصك تكون معاك بوسور. الدريات، غنمشي نكمل هادشي وتساليو نوريكم شحال عطاتنا ال quantité ونقول لكم. لا، كتخرج كميه. كتخرج. وفيرة. مع نقول لكم شحال غتخرج ونقول لكم حتى غنقلي وحده، غنقليها ونقول لكم كي غتجي القرماشه. غنقلي جوج باش يعني ميمكنش ندوقو من الاول، غنعرفوا القرماشه واش مزيانه ولا ما مزياناش. هادشي ديري ثلاثة كاع. ها جوج بحال هكا. يلا سيروا، يلا bye bye. لينا نتوما الدريات اللي بغات ديرها راه كتخرج. خرجت لينا 86 وحده. ما تحسبوش هاد المخده، هادي انا اللي غنقليها دابا، هادي وهادي. هاك ها ماما دابا غتحطهم في هادي، راه كتستفهم صافي. كندير 8. 8، 6، صافي على حساب 8. وما كنديروهمش يوميا اصلا، راه ديما كيخرجوا لينا رمضان، ما كنديروهمش كاع، ولكن راه كيجيو بنانين يا سلام. انا ملي غنساليو هادو غنحطهم في بلايصهم، عاد غنقلي انا هادو نقول لكم كيجيو. هما قليت، شوفوا التقرميشه، قليتهم، قليت هاد الجوج. انا غادي نوريكم دابا. شوف باقا سخان، باقا سخان باش يبردو شويه. انا موجده ليه هنا كغاطين باش ناكل. ندوق معاكم هاد الجوج. انا غندوق معاكم هاد الكغاتان ديالي، هذا بالروز وكفته وداكشي كيجي بنين، وفلفله كيجي بنين. دابا غندوقو هاد ها. شوف. اخ اخ يا سلام، فنين فنين. ما يمكنش على بنا، ما يمكنش على بنا وعلى جميله. سخونه، ما قديتش تستحمل. ماما جات واعره، جات واعره، تاخدي وحيده. وهنا نسالي معكم الفيديو. جربوا الوصفه، قولوا لي رايكم في التعاليق. bye bye.